الموتة على العظام. والله جبنا الموتة من الارض، انا واحد الدري. يا حفر يا ما تحفر، حفر يا ما تحفر، حفر ما تحفر. روسية، عرفتي ديك الروسية باش تكتب فيها انا حلاق. ولكن كنخدم سيمانه كاملة، وفي ال week-end كنمشي نتعلم حلاقه. انت راه ماشي كتعلم، انت راه خدام وكتعلم. خدام وخدام. السلام عليكم اخي، انا حلاق واريد ان اساعد الناس. I want to help people. فهمتي؟ free free فابور. عرفتي كتسمع ديك صحاب الحية معنا، اكفس خدمة، اكفس خدمة تقدر تخدمها. 15 يوم ديال الاسهال، 15 يوم ديال الاسهال. قال لي راك تعرف يحسن، حنا غنشوفوا التحسينه ديالو الا برقعني المشاهدين نعقلوا على وجهي كي داير. ها نتوما انا ما مبرقعش. قال لك هو تعلم في المغرب وانا تعلمت هنا، ونشوفوا شكون اللي ناضي، واش انا ولا هو. صافي سير يلا، اللي برقع الاخر يخلص الاخر. سير يلا. قال لك تعلم الحسانه فروس جوان. هاد الحسانه راه عندي معاها قصة، رايح نعاود لك. ها هو دابا غيعاود لنا القصة ديال هادشي دابا راه غنحيد لك هادشي. هو دابا هادشي شنو هو هادشي؟ فهمتي؟ غنحيدو ولكن راه ماشي شوف غنحيدو. نوع التحسين اللي كنبغي انا. انا زبويا كلشي داير بالخرا، هادي بالموس وهنا كلشي بالموس، كلشي غا بالموس، ما كان يلاه بزاف اروي. صافي سير، فهمتك صافي فهمتك. دير لي خويا حسانتي، دير لي حسانتك، ماشي دير حسانتك، دير لي شي تحسينه نشوف لا تجي معايا زعما. صافي هادي شي تحسينه اللي غنتفكروها الاخوان، اللي غنتفكروها كنقول دار لي واحد النهار واحد التحسينه واعرة ولا واحد التحسينه فا. انا راه شوف، انا كنقول ليش درتي شي تحسينه زوينة غنقول لك درتيها ناضي، درتيها ناضي. المشكل دابا هو ان راه يشوفوك الدراري كنحسن لك. وي فهمتي، هاي بغاو تا هما نحسنوا لهم. واصاحبي حنا راه حاله خاصة، حنا راه ضاربين الطريق وجايين. اما انت ما مساليش تحسن بنادم، حتى انا ما كنكونش مسالي، كنكون مسالي ما خدام مرتاح تنحسن الدراري. شهدوا الدراري كنحسن لكم نبرقعكم باش. ودابا باش نعاود لك على القصة ديال الحلاقة كيفاش بدات. يا سيدي. يا سيدي يا سيدي. انت واش كنتي في المغرب حلاق؟ لا ما كنتش في المغرب، ما كنتش حلاق في المغرب. كنت كدير لكم الصوت دابا باش قلت لك اخي كنت الوالدة مسكينه جاتها مليون، جات سمحوا لينا راه حيت كاع دينا الصوت، درت المايك باش يتسمع الصوت مزيان باش نتوما تمشيو مع القصة ديالو. ايوا بعت الوالدة شي، لا جا في حقها، جا في حقها واحد، جا في حقها شي مليون، واحد المليون مسكينه وغامرات معايا بها. قالت لي هي ذبحها يا ربحها، فهمتي؟ صافي وصافي عمرت réservé l'hôtel كذا، ديك الاجراءات كاملين كيديروا الناس. فديك الوقيته في 2017 ما كانتش، وقطعت ticket جيت direct. ما كانش ديك الساعة الكيطا. لا ما كاين لا كيطا. 2019. كاين لا كيطا. 2000 لا ما كاين لا كيطا لا والو ديك من ورا كورونا. كاين لا كورونا لا او لا كيطا لا والو. قلت لك اخي صافي وجيت direct. جيت نعاود لك القصة بالتفاصيل ولا غير بالزربه ولا داكشي من انا عاود نتا كيفاش صافي دخلتي عادي. صافي انا جيت درت l'escale في قطر شي 12 ساعة وانا في قطر 12 ساعة. صافي وعاد جيت لهنايا، وصلت لهنا قلت راه هي لا هضرات معايا شي وحده ولا سولني شي واحد صافي راه غنرجع، فهمتي؟ لان كانت l'anglais ديالي ما كانش عندي مع اللغة، يعني l'anglais ما كنتش كنعرف لا كاع. صافي وسمعت الدراري قال لك سير عند البنت ما تمشيش عند الدري، دوز عند البنت. بسم الله الله، قالت لي واحد اختنا قول لي اللهم اجعل بيننا سدا وبين سدا. الادعية سبحان الله كل من خلفي سدا ومن خلفي. صافي عطيتها ال passeport قالت لي دير قالت عطاتني ال passeport قالت لي صافي دخل. دخلت مع شديت ال passeport وانا عرفتي مع ديك الفرحة ديال دخل مشيت بالزربه ما شفتش من مورايا، قلت الا درتها تقول لي اجي رجع. صافي زيد direct مشيت خديت ال bagage صيفط للدري قلت له راني وصلت كذا، قال لي ها شنو اش غتقطع كذا. جيت بالليل صافي قطعت ال car للمدينة، جيت direct لعندو جا عندي صافي مغربي. تحية ليه. الدري اي واحد كيتعرض لشي واحد بلي يلاه كيدخل لكوريا ولا كيدخل لاي بلاصة راه عمرو غينسى خيرك. لا هذا شوف هذا الدري هذا عمري غنسى خيرو واخا ما شنو وقع، فهمتي؟ لان بسببه هو، بسبب الخوادريه ديالو. يعني الحياة ديال الانسان تغيرات، فهمتي؟ كاين واحد الاجر، كاين صدقه جارية للخوت. من طبيعة كاينه صدقه جارية شحال هادي كيقول لك كتحفر بير وكدير. طبيعة الحال كاينه صدقه جارية ملي كتعاون خوك وكيتيسر ليه الله، ومن بعدو عاوتاني هو كيتيسر ليه وكيولي ولادو وعائلته كتيسر ليه، راه هادي راه صدقه جارية. وقبل كاين شي وحدين كيستغلوا بنادم في هاد اللحظة هادي، كيجي كيبغي يدير مع بنادم زوين، خاصك تعرف معامن كيدير معاك، زعما راه دار معاك زوين وكذا ولا هادي، في الاخر كيولي باغي. قلت لك اخي وانا صافي جيت لعندو، صافي استقبلني واحد تقريبا شي سيمانه، جلست عنده شي سيمانه. صافي انا ما باغيش نتقل عليه، فهمتي؟ كتجي عند الانسان رحب بك وكذا، راه اي واحد راه شوف الغربة راه ماشي هي في المغرب ولا الغربة راه بوحدها، راه ماشي بحال يعني خصك تفهم راسك وهذه ما تقلش على بنان. صافي قلت له يشوف يدبر لي هادشي، يقول لي لا يريح بلا تولم كذا. 15 يوم ديال الاسهال، 15 يوم ديال الاسهال باش نتاقلم. الماكلة ديال كورة كوريه ولا خلعه وفرحه مخلط داكشي، فهمتي؟ هاد القضية ديال الاسهال والله اخوان، هاد القضية ديال الاسهال ماشي واحد قالها ليا، راه حيت كيكون فيك واحد stress، داك stress كيدير لك مشكل في المصران. عرفتي والله العظيم ما علينا. ديك 15 يوم ديال الاسهال فراسك اخوان شدوا الاسهال في المطار. الخلعة ما عرفت الخلعة و عارف واش بلا ما عارف واش غادي يدخل ولا ما غاديش يدخل، فهمتي؟ ما كتعرفش راسك. المهم توكلنا على الله، جينا ودخلنا وصافي، سهل الله، هي هذيك ما سهلش راه، يعني كنا غامرين عليها، فهمتي؟ وجيت لهنايا وقلت لك بقيت مريح معاه. المهم رحب بيا كذا هادي، دار معايا مزيان. قلت له دبر لي خدمة، كدبر لي خدمة. مشيت مع ديك في الساعة كانت الخدمة المشهورة هي الدجاج، كتجي direct كتمشي للدجاج، فهمتي؟ تقبيص تقبص. راه ماشي غتخدم الدجاج فين غتخدم، انت اللي غتشد الدجاج وغديرو في واحد الصندوقه باش كيعمروا الكاميو. لا كتخدم في الفيرمات، فهمتي؟ كتشدو الليل، تخدم غير بالليل. كتهزو نتوما الدجاجة كتخشوها. اكفس خدمة تقدر تخدمها هي هذه. ما علينا سيدي. صافي دوك مشيت وين خدمت، داني عند واحد خونا كانوا فيه المصريين وكذا وهادي، والعذاب عندهم هما كيضربوا الدواء عاد كيخدموا، فهمتي؟ كيضربوا ما كيضربوا شي طاقة ولا شي لعيبة بحال هكا، فهمتي؟ المهم تيخدموا ما كينعش بنادم. قرب واحد العالم في شكال، دوزت معاهم شهر بعد راه كنت غنموت انا فيه، والله الا كنت غنموت فيها. جهقت في الليل ما قدرتش نتنفس ريحه الكوري. كان معايا واحد الدري وكذا وهادي، والله الا كنت غنموت اصاحبي. المهم فيه اللي فيه الحساسية وكذا يمرض، يقدر يدي معاه شي مرض. هنا في تشونغجو ولا في شي؟ لا في جينتون. خدمت شهر جبت 1,700,000 شهر كامل. 1,700,000. والعذاب. واحد النهار خدمنا 24 ساعة ليل ونهار مخلط. كتجي تخدم دابا تما كاين الطريق، تضرب 3 سوايع، تضرب 3 سوايع في الالي. تخدم تقدر تخدم 12 ساعة 20 ساعة وترجع، تقدر غير تحط راسك سميتو يجيك ال message كاينه الخدمة، ما تنعس حتى ساعتين مقاده. العذاب، فهمتي؟ العذاب اخي. ما علينا ما علينا. صافي خدمت صبرت هذاك الشهر، قلت ضروري خاصني نجمع الفلوس، فهمتي؟ باش ما خاصني ضروري نجمع باش نكري وهادي، وراك عارف راه لان كنت خالتي سلفتني مسكينه جاية واحد 2 مليون هي باش جيت، يعني كنت جايبها معايا، قلت هادي ما غاديش نقيسها، يعني خاصني ضروري نرجعها في اقرب وقت. انا داكشي اللي درت انا، فهمتي؟ خصني نرجعها في اقرب وقت. خدت منها ديك شي 500 اورو، 500 دولار. صافي اخويا جيت وانا نقول للدري، قلت له انا غادي نرجع، فهمتي؟ حاول تشوف معايا شي بيت. صافي دبر لي واحد البيت هنايا في الخرجه، في واحد تشونجو دي هاكيو، في كانوا المغاربة نيت بزاف. صافي مشيت تما المغاربة هنا في فهمتي؟ واحد الوقيته راه وصل شي 80 مغربي في هاد المدينة هادي بزاف. ما تدورش بنت مغربي. كان واحد الحي خارج سميتو، كانوا فيه المغاربة بزاف. كانوا الدراري من الجزائر، كانوا شي دراري، ولكن من بعد عاد جاو، ما كانوش في الاول. كان واحد الدري تونسي واحد اللي كان، فهمتي؟ صافي كريت تمايا وبقيت كان سولته، قلت له باغي نعرف المكاتب، واحد النهار جا معايا وكان عندي واحد صاحبو تا هو معاه، هو يوريني المكاتب، جينا انا وياه هنايا وراني واحد المكتب. صافي وجيت معاهم المكتب الخوت هو. في المغرب كاين موقف. الموقف. وهنايا كيكون مكتب، ومكتب هو اللي كيكون كيهضر مع الشركات كيجيب لهم الخدامة. انت كتجي تما كاينه في الصباح. سميتها إليوغ هي كتسمى القوى العاملة، يعني العمل الذي يعتمد على البدن. فهمتي؟ تسمى إليوغ. هادي شرحها لي واحد الدري كوري خدام معايا، إليوغ ساموشيل. حيت ملي كترجم هذيك كاينه فيها إل يوغ. المهم بالضبط نشرحها، ما عرفتش نشرحها لك، ولكن كاينه القوى العاملة هي إليوغ. فهمتي؟ ما علينا سيدي، جيت مع داك الدري كدا، بقيت انا الاخر ما خدمتش. لا غد ليه جيت نهار الاول كنشد طاكسي، كنجي انا ما تنخدمش، كنجي كنرجع ثاني. نهار ثاني ما كنخدمش، كنرجع. نهار ثالث كنجي نفس المكتب. نهار رابع والله يسهل فيه الله. عرفتي فرحت الفرحة، قال لي سير وانا فين نخدم في البني، وانا ما عندي حتى صباط الخدمة ما عنديش، فهمتي؟ حتى صباط الخدمة ما عنديش. وكان واحد الميسري تما وقال لي، وراني قال لي راه خاصك كذا وهادي، وخدمت معاهم. وفي نفس ديك البلاصة عطاوني واحد الصباط، قالوا لي خذو، فهمتي؟ قالوا لي خذو. صافي خديته وخدمت النهار ديالي، داز مزيان، فرحت واحد الفرحة لا تتخيل. صافي بقيت كنجي. شنو كنتي كديروا في البني؟ واش كتشطبوا؟ والو، هي كنهزو الحديد كدا، هادي دير هادي، و nettoyer يقول لك دير هادي، صافي كدير هادي، فهمتي؟ اش تشطاب في الاخر ضروري، فهمتي؟ ايوا صافي يا سيدي. خدمت، بقيت كنجي، بديت كنجي وبدا كيخدمني، كيصيفطني هنا، مرة تخدم هنا، كل مرة فين تخدم، مع انت غادي وما كتعرف راسك فين خدام، فهمتي؟ يصيفطك لهنا، يصيفطك هنا، يصيفطك هنا، يصيفطك هنا. صافي ولفني، صافي بقيت خدام معاه. صافي حتى جبت واحد الخدمة ديال التفاح، واحد خونا بدا كيديني الخدمة ديال التفاح. كتجنيو التفاح؟ لا، شركة كيديروا فيها العزيل، الوزين، كيتسمى الوزين. كتعزلوا التفاحة الصغيرة مع الصغيرة؟ لا، هما العيالات هما تيديروا، حنا كنهزوا الصنادق كب كدا هادي، فهمتي؟ شحال كانوا كيخلصوكم في ديك الوقيته؟ كنت كنخدم ب 80,000. 8 سوايع. 8 سوايع. وإلا زدتي ال overtime كيعطيك، كيزيدك على حساب الساعة بمانون. هذيك الساعة كانت، فهمتي؟ ديك الساعة كان مازال شوية ايوا صافي. كيفاش تزادتي تعلمت الحلاقة؟ ونجيك الحلاقة. صافي بقيت خدام مع دوك صحاب التفاح مده، فهمتي؟ وانا يعني درت معاهم علاقة، وليت كيجي كيديني هو ولا كيصوني عليا هو. صافي بقيت خدام معاه، خدمت معاهم شي 5 سنين. في العام الاخر ديال سميتو بديت بغيت نتعلم الحلاقة، فهمتي؟ عاد هكا قلت صافي قلت نتعلم. دابا شنو كاين المشكل هاد الحلاقة، ملي كتبغي تحسن ما كتلقاش اللي يحسن لك مزيان وكذا. قلت راه نتعلم. كنمشي عند الدراري تنقول لهم راه نحسن لكم، اللي بغى يحسن اجي نهار في ال week-end اجي نحسن لك. شريت ماكينة، شريت ال matériel. مرات واحد النهار حسنت واحد الدري عجبني الحال، عجبتني حسنت كنصور، نقول والله زدت لك زوينة ولا كذا. وقيلا راه مازال عندي ديك التصويره. برقعتي؟ لا، طلعت له حسن واعرة. انت بقيتي كتفرج؟ كنتفرج في اليوتيوب كيفاش حلاق كذا. انا عندي يد خفيفة، فهمتي؟ يعني الفن نقدر نتقنها باليد، كنتقن، فهمتي؟ هذا هو. واخويا اش نقول لك، حسن بديت كنتعلم الدراري كنقول لهم اجيو فابور كذا. صافي بقيت صافي حتى شريت واحد الماكينة يعني professionnelle. واش غندير؟ مشيت لواحد المطعم اوزباكي، كنعرف الاوزباكيين تما. السلام عليكم اخي، انا حلاق واريد ان اساعد الناس، I want to help people، فهمتي؟ ف free، كنت free فابور. عرفتي كتسمع دوك صحاب اللحية ما عندهمش moustache، يقول لهم free. يا اخي السلام عليكم، اجي كيصوني عليك، اجي تحلس ليا اللحية كذا. شوية بدا كيكثر عليا البشر، كيعطوك حتى ريال. حتى ريال كيكثر عليا. هادشي بزاف، انا دخلتهم بالدين. شو انا نقول لهم شوفوا الاخوان راه كثر هادي وراه خاص، فهمتي؟ matériel راه كنتنقل وهادي غندير لكم مانون. صافي باش كنحس عباد الله. شوية تبان لي واحد ختنا حلات الصالون حدا، عندها واحد الموقع استراتيجي حدا مانون. في السيمانة شحال كنت تحسن من واحد؟ كنت كنجيب واحد ايشيب مانون في السيمانة، شيبو مانون في السيمانة. كان في ال week-end، ايشيب مانون يتقال 200,000. 200,000 كان ديك الساعة نقولوا كانت ديك 2000 درهم، نقولوا 2000 درهم في ال week-end. في ال week-end، كل week-end كتجيب 2000 درهم، 2000 2500 درهم، 1000 درهم نهار العيان، فهمتي؟ ولكن كنخدم السيمانة كاملة، وفي ال week-end كنمشي نتعلم حلاقه. انت راه ماشي كتعلم، انت راه خدام وكتعلم. خدام وخدام. كتعلم في روس ريتام انت. وسميتو وقلت لك وانا نشوف واحد الفيتناميه حلات، يلاه حلات جديدة، واحد الصالون حدا اسيا مارش فين كيجيو الاجانب. درست الخطة مزيان، قلت شوف انا ما كنحسنش عندهم، غندخل نحسن عندها، فهمتي؟ ما هي اجنبية ساهل، بدات كتحس ليا كذا هادي، فهمتي؟ بديت شديت معها الهضرة، قلت لها هاد الماكينة كتحسني بها اش من نوع وكذا وهادي، وراتني. قلت لها راه عيانه الحلاقة، راه ماشي كتحلقش مزيان، فهمتي؟ راه خاصك شي وحده professionnelle وكذا. قالت لي ديك انت قالت لي كيفاش عرفتي كذا؟ قلت لها انا كنت حلاق في المغرب. طلق طلق عليهم السلوكيه. عرفتي انا الا جا شي واحد يحصني، انا كنت كنقول لهم كنت كنحلق في المغرب، كنت طباخ في المغرب، كنت كذا. زعما الا جمعت هادشي غيبقاو شي 50 عام هادي، يلاه عندي 30 عام. قلت لهم راني سميتو راني كنت خدام وكذا، وعندي واحد عامين ديال expérience وكذا. قالت لي واش بان لك جيت تعاوني في ال week-end وكذا؟ قلت لها مرحبا عادي نجي نعاونك. قالت لي نخلصك الساعة. قلت لها الساعة راكي غادي تضيعي، انا عارف راسي غادي نطول في الواحد، فهمتي؟ يعني انا ما يخرجهاش. قلت لها غنديرو للراس اللي حسنت له كذا صافي. وجيت عرفتي غير جيت اقسم بالله الى الصالون، شتي الصالون دابا هذوك كاملين كيجيو تما، كيجيو عندي انا. تخيل بنادم كيجي يقول لك نحسن عندك انت، اقسم بالله. بنادم التليفون عرفتي نسبتو لحد، سول الدراري العرق كيطيح ليا من اللور، اقسم بالله يا العرق كيطيح ليا من اللور. ما كاينش الغداء، ما كاينش، كيبقى continu حتى العشية، حتى كتلقى شي فراغ ضرب فيه شي حاجة وتعاود. صافي بقيت خدام معاها شوية. انا جايك الهضرة شوية وانا نقول لها، قلت لها دابا ال week-end زعما انا راه عندي الوقت، كنخدم في الصباح. قلت لها اش بان لك نبقى نخدم معاك في السيمانة كاملة؟ انت كنت درتي معاها ال week-end. قلت لها نبقى نخدم معاك السيمانة كاملة، وقلت لي صافي واخا صافي. بقيت كنمشي تما حتى هي ولفات عجبها الحال، ما كايناش كاع والفلوس كتدخل. فهمتي؟ صافي. وبقيت معاها هكذا هادي، توقعوا شي مشاكل. مشات مع كانت مع واحد خونا هادي وراجلها هي ما فهمتي، ما مزوجه ما باغاش، فهمتي؟ معاه جوج ولاد باغا تطلق منه وحصلها مع شي واحد وكذا، وكيجي عندي تيقول لي بسببك انت مريح هنا وهي كتمشي مع شي واحد. قلت له انا خدام ماشي شغلي. قال لي صافي ما تبقاش تجي كذا. قلت له صافي ما بقاش. ودابا صافي قلت لها الاخوان هنايا ما عندكش الحق تخدم. ما عندكش الحق، لا ما عندكش الحق. والله الا عرفتي والله باش الدراري اللي يكونوا حلاق ماشي يقول لك لا حكا راه غتمشي لكوريا وغتخدم، ما عندكش الحق تخدم هنا. تكون عندك الاقامة، والاقامة اللي كتكون عندكم هنايا الاكثرية الاخوان ما كتكونش عندهم اقامه ديال خاصك تكون يا مزوج وعندك مزوج وكتمشي كدير ديبلوم. نقول واحد القضية والله الا كانوا كيجيو كويره في ال week-end كيديروا واحد النهار، واحد اختنا صوراتني عندها صالون، يضربوك pénalité يعني غرامة. قرب والله حتى كنهضر معاك بصح. عرفتي منين شفتها وتم عقدت بها، فهمتي؟ هذيك مغربي كتعرف بنادم. دخلت مع كانت كاميرا هي وكاميرا ليه، هي كان جاية هنا والكاميرا كانت شاداها. قلت لختنا، قلت ليها ضربي لي على هذا التوقيت هذا، واحد ختنا راجل كذا كذا. قلت لها شوفي في الكاميرا، ضربات هي تصور ليا، درت ال zoom لقيتها صوراتني. اقسم بالله. وانا نسد المحل وانا نخرج. قلت لها ما غاديش نجي، قلت لها اختنا كذا كذا كذا. بغينا نعرفوها هي شكون هي، حتى من بعد عرفنا عندها صالون. عندها صالون. علاش؟ عرفتي راه بقد البشر كيتكب عندنا يا اخي، اقسم بالله. طيح على السوق جات بغات تشريها لي. ويلي كاين عاوتاني حتى المحسادات ديال من بلادهم هما. فهمتي؟ ما تعرفش انت تقدر وحده انت بغيت تنتقم منها هي وتكون انت هو الضحية. ايوا صافي. نسيت ما قلتلكش واحد اللقطة في هذيك ديال نهار مشيت يلا بغيت نبدا في هذاك المطعم الازبكي، شريت واحد الشكاره كتبت فيها جميع اللغات ديال الاجانب، الروسية. عرفتي ديك الروسية باش تكتب فيها انا حلاق، كتب لي انا مكتوب بالعربية انا حلاق ام بربر سميتها بالله 38 20 30 for haircut call me. المهم ديك كاع المعلومات لا ماش ماشي وياه. المهم درت مشيت لها اربعة اللغات ولا شي حاجة بحال هكا، فهمتي؟ ودير النمرة ديال التليفون كنتمشى في السويقه، حيت هذيك البلاصة هي ديال الاجانب. OK كيتلاقى معاك كذا هادي OK صافي. المهم دوزنا واحد التجربة وصافي صافي. ومن بعد كيجي النهار كنت خدام، كنخدم في الصباح وفي العشية كنمشي نخدم. شي الفكرة اللي دار شكاره. جوج. اليوم انا حلاق، اللي بغى يحلق يصنع لي في هاد النمرة، يجي عندك يحسن ليه. شو والله الا شوف هي تجربه زوينه. الدار غتجيب واحد اللعيبة باش على الزغب، باش ما تبقاش ليه في الدار، تجلس معاه في الدار. كاين اللي يقدر يعطيك ايمانون، يعني يقدر يعطيك حتى كل واحد. ودير شي page مثلا في تيك توك. كاينين فيتناميين كيحلقوا، كيتعلموا، كيصوروا في ديورهم. دير شي تصوير بحال الانستغرام، ضرب تصاورات مزيانين والدراري بنادم يبدا يشكرك كل الكومونتيرات. انت كتمشي كتحسن بنادم في الدار وعادي، ما دير لك الدولة حتى لعبه. لا عادي، غير ما تخلص كاش وصافي، فهمتي؟ ما يكونش عندك داك الخاسي. ترى الزغب فرسني يا خويا. oui. كيف صافي، سير سير، ماشي انا ما كنهضرش لك هذاك على التيشيرت. ايوا صافي كملت، انت تحبس معاهم، بقيتي شحال لاخر؟ صافي ما بقيتش معاهم، مشيت خدمت عاوتاني في مطعم وكذا، وهادي خديت l'expérience ديال المطعم. كنتي في المغرب كطيب؟ اش كنطيب ما ناكل، زعما نطيب شي واحد اخر. راه عفريت هذا راه. وقلت لا خصك تشوف عاوتاني هذا ديال المطعم. مشيت عنده قلت له دابا انا عندي الهواية ديال الطبخ، فهمتي؟ كنطيب، فهمتي؟ انا كنطيب. تقدر تعطينا شي تصاورات ديال الحلاقة بحال هاك كنتي كتحسن؟ كاين. قلت لك هذا ديال عاوتاني ديال المطعم. لا تسمح لي اخوان، هشام راه كيبقى عاوتاني تيطيب، الطياب راه ماشي داك الطياب زعما كيدير اللوبيا ولا كيدير داك الشيء خاصك. كاين فنون ديال الطبخ، كاين فنون كتعرف امتى طيب هادي امتى كذا. انت عندك شي فلوس ولا ما عندكش؟ عندي وحده داير فيها. باقي صراحة هو باقي ما كيخدم، ما كتبانش مزيانه. انا نرجعو شوية للور. لا ندير واحد القضية، نطلع شي الفوق. هكا صافي. اخوان انا راه شفت هو عنده موهبة في اليوتيوب، عنده موهبة والله حتى عنده. هو باقي لحد الان ما اقتنعش، تيقول لي عال، ولكن ديريكت راه تيدير الطياب راه كيديرو واعر، وحق ربي الا تنشوف راه كنمشي ايامات كيصايب شي حاجة راه كنقول راه جايبها من اليوتيوب ولا شي لعبه شي تصويره، ولكن هو اللي صاوبها ومشى خدمتي في داك ال resto ما كتعرف حتى شي لعبه. عاود لهم التجربة ديالك كيفاش دابا هذا المطعم هذا عليك الفكرة. دابا انا كيبقى عندي الوقت بزاف، فهمتي؟ بحال هكا كيبقى عندي الوقت بزاف. انت كتمشي تخدم شي خدمة شي جوج سوايع، كنخدم جوج سوايع كذا، كنجي كيبقى عندي نهار كامل. ما خير ما كايناش هاد القضية اللي كتقول دابا انت، ما كايناش هادشي ديال شي تخدم في شي شركة ولا شي بلاصة شي جوج سوايع ولا ساعة. اي طحنا فيها وصافي، فهمتي؟ ماشي ما كايناش الاخوان هذا ما يعولش عليه يقول لك لا خدمت شي خدمات هنايا. صعيب. الاكثرية الخوت هنايا تيخدم 12 ساعة في شركة وداكشي. حنا دابا كنقولوا التجربة ديال هشام تجربه بوحدها، فهمتوا؟ كيفاش طلعت عليك الفكرة مشيتي قلبت في كاروت طنقن خدامي ديال شنو طيح عليك هاد الفكرة ديالاش مشيت تخدم في resto؟ بديت كنقلب الخدمة اللي بغيت نقلب على خدمة اللي جات، كنصيفط البنادم، فهمتي؟ صافي وهاد خونا هذا صيفط له، قلت له انا اجنبي، قلت له اش كاين، فهمتي؟ قال لي واش في عندك تجربه في الطبخ؟ قلت له راني كنت خدام في مطعم ايطالي، الله يسمح لي. كنت كنطيب واحد سباكيتي هنا، واحد النهار طيبتها له تما، فهمتي؟ لا كنطيب سباكيتي، كنطيبها صراحة، كنطيبها، فهمتي؟ كنطيبها كذا هذيك. قلت له راني خدمت في المغرب وكذا وهذيك. oui قال لي صافي سير غنعيط عليك، فهمتي؟ قال لي 15 كذا، حدد معايا الموعد، صافي وجيت عنده خدمت عنده، خدمت معاه لمدة ديال تقريبا عام. هو صراحة تما ماشي ما كاينش فيها الطياب، عندك الطياب غير في ال delivery اللي ملي كيجيك، اما سميتو اما الاغلبية هما كيطيبوا راسهم، فهمتي؟ انا كنطيب ونغسل الماعن وكذا وهادي، ولكن فيها شوية ديال التماره، فيها تماره شوية، غير هي ما كانش فيها الوقت بزاف، غير العشاء، فهمتي؟ ملي يقول العشاء عيطولك؟ لا زعما هاد المطعم كيقدم غير العشاء، ما تيقدمش. تجي حتى العشية كتخدم؟ من 3 د العشية، 10:30 ديال الليل، فهمتي؟ شحال داير معاك الساعة ولا كان داير معاك؟ لا الشهر. بحال قلتي الخدام في شركة بحال، فهمتي؟ كان فيها صريف بخير الحمد لله، فهمتي؟ صافي وانت شحال صافي بقيت خدام معاه وعجبو الحال وهادي، صافي. كان اصلا هو كان كيعاون تما من قبل اللي كان خدام تما كان كيعاون. انا ملي كنحمل كيخدم معايا شي واحد ديما يبقى يقول لك فهمتي داك ستيلو احمر، هادي لا هادي لا، قلت له اش غدير؟ صافي غير سير، انا غنجيبو شي واحد يخدم معايا، انا نخلصو ونجيبي. وحق الله في ال week-end قلت له غير سير، صافي مابقاش كيجي، بقى كيخدم كيدير غير الكاميرا، كيشوف غير من الكاميرا، فهمتي؟ يعني اي حاجة هي من الكاميرا. صافي وبقيت خدام انا مقابل المطعم بخير، خدمت فيه عام، خدمت فيها طلعت على طاق بزاف، ما كانش عندي كاع، ما كان حتى شي نهار د الراحة عام، ما كانش حتى عام، ما كاين حتى شي نهار د الراحة، فهمتي؟ المهم خدمنا، درنا واحد المجهود، دابا راه كنرتاحو. صافي انت تحبس. المهم خدامي بزاف، خدمت في الفلاحة، خدمت في البني، خدمت في الدجاج، خدمت في الحلاقة، خدمت في المطعم، خدمت في المصانع، خدمت في سميتو، جبدنا الموتى على العظام. والله جبنا الموتى من الارض انا واحد الدري. ليش عاود لينا على هذا ال plan هذا كيفاش؟ خدمنا في سميتو، خدمت واحد الدري مسكين هذاك بخير سميتو سعيد. هادي عاود. مشينا خدمنا مع واحد خونا في مكتب، داونا ما عارفين حنا كاع فين خدامين، مشينا حتى وصلنا واحد الجبل، نزلنا عطاونا شي matériel. ما لك كاع قالوا لك راه والو، داونا حتى وصلنا جنا هو كحفر، يا حفر يا ما تحفر، حفر يا ما تحفر، حفر يا ما تحفر، حتى وصلنا ليه شي 70 سنة هو مدفون تما من الحرب. وباقي الهيكل ديالو ما جبنا شي ثلاثة، هذا في جبل، هذا في جبل، هذا في جبل. جبنا ملي جبدوهم جبدوا العظام الهيكل كامل، صافي حنا توصلنا ويجي واحد خونا هو متخصص في العظام، جبدوهم جمعهم. بوليس لا والو. الخدمة ديالهم هذه. شركة. كيجبدوا داكشي تيحرقوه بالشاليم بالعافية وتيطحنوه. كنشوفوا باقي المريح انا كيدير كيصلي ديك ديالها. يا حط قرعه الصوت يا لا والله وحق الرب. صافي دوزنا النهار ديالنا باقي الجمجمة وداك الشيء وكلشي، غير العظام، غير العظام والضراط والسنان. 70 سنة 80 سنة. وعلاش زعما تيحيدوهم من داك باش الارض ولا يدفنوا واحد اخر؟ وقيلا هنا كيكريو الارض اخي باش الدفين، فهمتي؟ ما نعطيكش معلومة غلطه، ولكن هذه اللي سمعت ما عرفتش. الا شفتو راه كتلقى في شي جبل كاين قبر، كتكون بحال هكا في شي جبل كيكريو، صافي كتوصل واحد المدة خصك تحيد، يولي ميبقاش انسان تما، فهمتي؟ حيت 70 سنة كيكون هذاك الراجل ولادو اللي مكلفين وكيخلصوك على ماتو، ولا كتكون عندك داك l'assurance ولا اللي كنت مخلص ثلاث ياك. الصراحة ما عرفت والله، ما نقدرش نعطي شي معلومة غلطه. ما المهم حنايا هو داكشي جبدوه طحنوه داروه في واحد القلوشه ديال الطين، صافي عطاوه واقيلا الاحفاد ديالهم باش يشم. داكشي بحال ديال الهندوس. نتوما كيفاش جاكم؟ ما حسيتيش؟ خدمة اخويا هذيك خدمة، حنا عطينا الفلوس، حنا نخدموا فاش ما كان. ما عرفتش كان قال لي خدم مع شي وحدين كيحرقوهم وخدم معاهم كيدخلوا. ديك الخدمة راه ماشي حلال الساطا، ديك الخدمة اللي كتحرق الموتى ويخدم بنادم تيحرق. اخويا باقي بحال دابا نتوما ما نعرف نتوما كنتو الخدمة حنا ما شغلناش اش كنديروا، المهم نجيبوا الفلوس. نادي انا قدرت انا واحد الدري دا واحد الجزائري داو يخدم في هاد الخدمة نيت. اخو لا قال لهم لا ويرجع. لا ما نخدمش، لا اخويا، لا اخو، رجع بحالو وراه جالس. ما قدرتش اخويا نخدم هادشي. ما كاينش لا خدامي، فهمتي؟ ملي كتجيك ما كتكونش الخدمة اش غدير؟ غتبقى جالس، ما يمكنش. شكال هادشي هذا خدمة هكا جالس؟ واش غادي دير من بعد انت تحبس صافي؟ ها لا هذيك خدمنا غير نهار هذيك، فهمتي؟ ارابايت وصافي، ماشي زعما bricole دايز ديما bricole. في الاخير دور معنا زاد لينا واحد 30,000 فرنك الواحد، فهمتي؟ شحال جاتكم؟ شي 120؟ جبنا شي 150، خدمنا شي 3 السوايع ولا 4 السوايع. ما حلمتيش بديك الريوصه ولا جا نحلم به. حتى راه الدجاج اخطر من هذاك بنادم، راه كتدخل الكورية الدجاج في الظلام. كنسمع شي روايات ولكن ما عرفتش واش بصح ولا لا، كيقول لك مسكونين ما مسكونين. داك شي واحد كيكون كيهز الدجاج حتى كيسمع كيحس بدجاجاتو في الراس، كيبان له شي. لا عرفتي دابا انت ملي قلت لي على هذيك الهضرة اللي كيقولوا مسكونة، بنادم ما تيكونش ناعس وتماره، العقل ديالو مسكين كيولي داير هكاك. بحال X ما عرفتش. داكشي اللي حسنة عسكريه. اه. هي من الفوق. حنا نشوف الشباب شنو يقولوا لنا، واش التحسينه مزيانه. هو ال dégradé ناضي اخويا، انا ما نقدرش ندير لكم على ال dégradé. علاش؟ نقدر tondeuse، الا كان tondeuse مزيانه نديكرادي. كتحس بيدي حلاق ولا لا؟ لا لا ناضي. ها راه ديك اختي اللي كنحس عندها راه كتقدي ليا. ها. شتي انت والله الا معلم، يلا غادي نقولها لك حتى كلينا صاحبي تيحفرك ماشي تيحس. كيضرب. انا كتبقى دير لها البيت. كنحس انا بالراس ديال السنان. ما خاصكش بنادم ما يحس بال tondeuse كاع. ايوا. وكاين الضرب. واحد النوع كيدير لك الراس، اسمح لي اسمح لي، كيدير لك باش بحال خاص بنادم يكون جالس مرتاح، انت اللي خدام عاد ديك اللي خدام. وكاين كيبقى جالس تيحني كاين. المهم هذه حسنه ديال فابور غتقبلها كيما بغيتي. ال VIP راه غتخلص. خويا هذا راه بالفلوس وما تحسش بحال التحسين في راسك. غتمشي عند شي وحدين. للعلم الخوت الناس اللي عندهم اللحيه هذا راه ما تيحسنوش اللحيه. انت كنتي كتحسن الدراري اللحيه؟ كنز. شحال كنتي كتحسن؟ ما كاينش بعدا كاع ال rasoir، ما كيستعملوش كاع ال rasoir هما. انا جبت ال rasoir. الدراري كاع ما كيستعملوا. راه كنتي يا صاحبي خاص شي واحد شي حلاق يكون شي مغربي يدير شي، ولكن الحلاق مغربي خاص هو يكون حلاق مغربي وعنده الوراق هنايا وشي محل. تقدر تكون شي تخريجه، فهمتي؟ تقدر تكون شي تخريجه. ياك. اخوان شكون حنا؟ تضرب لي على التحسين ويلي ويلي. شوف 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 ال dégradé، شوف. جيب لق. شا الاخوان والله اخاي انا ماشي خايب، انا خاصني غير الفلوس. كنشكروك على هذا المباشر ثم يسطيج شكي ولا خونا ولا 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 ولا. تنشكروك على هذا المباشر نخلصوا. انت راه غتخلص. الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. هذه راه مكوكطه، الله يتوب عليك. حنا راك عارفين، حنا اخويا حنا ولاد الناس، حنا دراوش وهذا ما كان. اخوان ما عرفت شنو نقول، شنو نقول اخوان. القصه سالات، التجربه ديال خونا هشام كما شفتوا، نتمنوا تستمتعوا معنا. خليو لي commentaire واش جاتني التحسينه مزيانه ولا لا، واش نطيح ولا ما نطيحش. يا ربي انا حاجه وحده اللي بغيناها في هذه الحياه هذه هي الصحه والفلوس. انا خاصني غير الفلوس.